نأجل من الأسبوع وجينا عشان هلا بدنا ناخذكم مشوار كتير. اسمه منسى الفوز بالكنوز. لا حول ولا قوة الا بالله. ها؟ ليكنا وصلت للمرحلة النهائية. ماما؟ نعم. هلا شو أول كلمة أنزلت بالقرآن الكريم؟ ولو يا أمي كلمة اقرأ. ماما متأكدة؟ هذا السؤال النهائي؟ ماما متأكدة اكتبها. طيب. يا رب يا رب فوز يا رب. يا رب يا رب يا رب فوز يا رب يا رب. مبارك يا عمر، لقد فزت. ماما فزت يا ماما. مبروك حبيبي. ماما فزت يا ماما. مبروك يا أمي مبروك. اسمعي لي شو الجائزة؟ ما بعرف وين رح خبرني ابوك. بس ماما هلا معقول لهالدرجة القراءة مهمة لتكون أول كلمة أنزلت بالقرآن الكريم؟ طبعا يا أمي لهالدرجة. أمي أنا كم مرة بقول لك بالعلم ما بعرف. المعرفة. أمي بالعلم وبالمعرفة الحضارات بتنبنى لك أمي. ما قلت لي شو الجائزة؟ ما بعرف وين رح يخبروني. لقد فزت يا عمر برحلة افتراضية عبر الزمن لأبرز محطات المعرفة والمكتبات الهامة. نأمل أن تنال هذه الرحلة إعجابا. مبارك. واو شو حلوة هالجائزة. غريبة بس حلوة كثير. بالفعل غريبة. بس أنا شو بدي بالمكتبات؟ وين الكنس بالقصة؟ ماما كم مرة قلت لك لا تاخذ الأمور بالظاهر حبيبي. روح هي الرحلة أمي وبعدين بتكتشف تأمرني. طيب بس أكيد ما رح أقول لحالي، رح تحكوني معي ما؟ إيه طبعا أمي رح روح معك بس بشرط هن يخلوني روح ولا لا؟ ما بعرف هلا بسألهم. اسألني. ماما رضيوا. بس لازم ناخذ انا صورة سيلفي عشان ابعث لهم اياها. إيه أمي بتصور يلا. حضرتك تعرفني؟ نعم
أعرفك وأعرف والدتك وسبب قدومك إلى هنا، لأني الحكيم مينا، أمين مكتبة الإسكندرية وكبير حراسها. مكتبة الإسكندرية؟ هاي مكتبة الإسكندرية؟ هذه هي أقدم مكتبة حكومية في التاريخ وأكبر مكتبات عصرها. بنيت في عهد البطالمة سنة 330 قبل الميلاد، وضمت أقدم كتب العالم الإغريقية والفرعونية. وصل عدد مجلداتها إلى أكثر من 700,000 مجلد. أوه خير شوفي أوه شبك حبيبي. ما بعرف، بس يمكن انجرحت رجلي واحنا عم نسافر دوامة الزمن. ما تخافي ما تخافي آه. خصوصي حبيبي. لا عليك يا سيدتي، لدي مستحلب مستخرج من نبتة طبية قديمة يطهر الجروح ويسكن الآلام. عفوا حكيم، بس هذا المحلول مضمون وآمن؟ لا تقلقي يا سيدتي، لقد قرأت عن هذه النبتة في العديد من الكتب الطبية، وهي مجربة منذ سنوات طوال. شكرا. سلامتك ابني سلام. طيب عمو، هلا انت عرفت اهمية هي النبتة من خلال قراءة الكتب؟ نعم يا عمر، من الكتب، لأن القراءة مفيدة في كل شيء. كل شيء. كيف تشعر؟ أحسن، عن جد أحسن. الحمد لله. بردت؟ والله يا عمي وانا كمان بردت. يبدو أنها النوة. النوة؟ نعم، النوة عاصفة بحرية قوية تشتد فيها الرياح وتهطل فيها الأمطار غزيرة ويرتفع فيها موج البحر. لكن دعكما لن تكونا هنا حين تصل. عمر مكتبة الإسكندرية وأهم كتبها، وابحث عنها في محرك البحث جوجل. جوجل؟ هو بيعمل جوجل كمان؟ ألم أقل لك إني الحكيم مينا؟ فتك بعافية. ماما؟ نعم. وهلا بعيد، شو هالمكان ها؟ والله يا امي حسب كلام الحكيم مينا نحن هلا بشبه الجزيره العربيه، بس بالضبط وين ما بعرف امي. أها، أنتم ضيوف مضارب العرب، مضارب العرب؟ حللتم أهلا وطبتم سهلا. لقد صدقت أيتها السيدة، أنتم الآن في قلب جزيرة العرب بالقرب من مكة، حيث يقام في كل عام سوق عكاظ، أكبر سوق تجارية في شبه الجزيرة العربية. سوق يعني بيبيعوا غاب؟ لك لا امي لا، امي سوق عكاظ من زمان كان مهرجان وملتقى ثقافي كثير حلو امي. صدقت مجددا أيتها السيدة، يبدو أنك قارئة ومطلعة أيضا. هل أنت والدة الغلام؟ غلام؟ بس امي ايه انا ام عمر. وأنا عنترة بن شداد، شاعر بني عبس وفارسها. ماما؟ مو هذا اللي شفنا صورته بالنوفرة لما رحنا على الشام القديمة؟ النوفر على وزن الشنفرة. أسوق تجارية هذه؟ لا هي سوق، بس اكيد ممكن سوق عكاظ. بالتأكيد، فسوق عكاظ لا مثيل لها في العالم. إنه مجمع أدبي لغوي تجاري، له محكمون تضرب لهم القباب ليعرض شعراء القبائل العربية أجود قصائدهم عبر منافسة شعرية صعبة، ويكرم الفائز فيها بكتابة قصيدته بماء الذهب وتعلق على أستار الكعبة، وتسمى هذه القصائد بالمعلقات. المعلقات؟ السنة بنت خالي السنة الماضية كانت عم تقرأ على المعلقات بكتاب اللغة العربية، وكان اسم الشاعر بدل اسمه سلمى. سلمى يا بني بضم السين.
واسم الشاعر زهير بن أبي سلمى. أنا بعتقد إنه المعلقة الأولى لأمرؤ القيس، صح؟ وكانت أجود ما قيل في الشعر العربي. طيب هو الثاني لمين؟ الثانية لطروفة بن العبد. عني يا عمر، كنت أود أن أقرأ لك قصيدتي لكن الوقت قد داهمنا. عني أن تقرأ قصيدتي بيوم من الأيام. بو علق، بس ليش رايح؟ سيحدث أمرا جلل في شبه جزيرة العرب سيغير وجه التاريخ. وداعا يا عمر، وداعا. وداعا. ماما؟ ماما وينك؟ ماما أنا هون، أنا هون. لا تخاف مني، أنا هون حبيبي، لا تخاف يا روحي. ماما؟ وهلا برايك، شو هالمكان الغريب هون؟ والله يا أمي حسب ما أني شايفة من هالأقواس وهالأعمدة نحن بمدينة إسلامية حلوة كثير، بس ما بعرف شو هي. راضي بخدي يا من حوالي الرياضي بخدي. السلام عليكم. وعليك السلام. هل أعجبكما المكان؟ أي والله. هذه واجهة القصر الذي أعيش فيه، وهي شبيهة جدا بواجهة المكتبة الأموية في قرطبة في الأندلس. أنا ولادة بنت المستكفي، أميرة وشاعرة أموية. ماما؟ هالأميرة كثير حلوة. تكعبني شو حلوة. دعيني سيدتي، أتراني جميلة؟ حضارة بلادي أجمل مني بكثير. حضارة الدولة الأموية في الأندلس قامت على الازدهار التجاري والتطور العمراني والتقدم العلمي والمعرفي والتسامح الديني، وأحدت العالم مراكز إشعاع حضارية وثقافية. كل ذلك يا صديقي ما كان لولا الاهتمام بالقراءة والعلم والمعرفة. سمعان أمي قراءة. سمعت وفهمت المقصود. حسنا، تفضلا. لا تخافا، عندي مجلس مشهور في قرطبة. مجلس يجتمع فيه أهل الآداب والفنون. تفضلا وأعرفكما على فنون الموشحات قبل أن أحدثكما عن المكتبة الأموية في الأندلس. تعالا. يا الله يا عمي هالرحلة شو حلوة، أنا كثير مبسوطة ومستمتعة. يا الله كثير مصر حلو، حلو كثير. شايفة إني شايف كثير حلوة. يا
تمام؟ لأني أكتب القصص أيضا يا صديقي. قصص رحلات؟ ليس بالضبط، كوميدات ومسرحيات وموشحات. موشحات؟ الخالة والولادة كمان تكتب موشحات، حضرتك تقربها؟ كلا يا صديقي، أنا رائد المسرح العربي الشيخ أحمد بن محمد آغا آغبيط، المعروف بأبي خليل القباني. ولدت في دمشق في بيت يشبه هذا المكان العريق. شغفت بالقراءة منذ الصغر، ومن خلالها تعرفت على فن المسرح الفرنسي وتأثرت بمشاهيره كموليير. ولولا القراءة والاطلاع ما تمكنت من جلب فن المسرح إلى الشام والأمصار العربية. هو أنا لولا هالرحلة ما عرفت أهمية القراءة. إنها ليست مهمة فقط يا عمر، القراءة كنز عظيم.